السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا لكم جميعا من أي بلد دون استثناء. شكرا للدعم، شكرا لكم. اليوم غادي نتكلم لكم وغادي نكملوا دائما بنفس الطريقة ونفس المشوار، ألا وهو غادي نتكلموا عن الناس عندهم هذه الرغبة ديال كيبيك، جورني كيبيك، الهجرة إلى كيبيك. تكلمنا عليها في حلقات، قلت لكم راه جاية داروا دي كونفيرونس دي روكريتمون انترناسيونال، يعني توظيف مباشر عن طريق الانترنت للعالم في فرنسا وفي دول اخرى. غادي تعمل هذا، راه كونفيرمي في 8 و 19 فبراير 2021. هذا بالنسبه للناس اللي لو موند. هذا كيهم كيف كتشوفوا انسكريفو افون لو 30 نوفمبر، كيهم الشركات باش يوظفوا عمال اجانب. غادي نتكلم علاش، غادي ناكد عليه لان كاين فيه شي مستجدات في هذا البرنامج ديال كيبيك، سيرتو مع جونفي 2021. فيه خاصكم تسجلوا، وغادي نقول لكم الطريقه كيفاش تسجلوا، وغادي تشوفوا علاش. لان انا كنتوصل بدي ميزاجور، يعني المستجدات ديالهم، واليوم بالضبط حيت كيديروا هما دائما عندهم هاد القضيه ديال لي ميزاجور. شوفوا كيبيك انترناسيونال، سمحوا لي، انترناسيونال International a piloté une mission de recrutement virtuelle en octobre 2020 et cette formule a permis de recevoir des candidatures de 131 pays. تكلمت وشجعتكم، درت فيها 2 حلقات ولا 3 كنظن. 131 دولة اللي مقدمة على هذا البرنامج ديال كيبيك فيرتويال. كنتمنى من الناس متابعين الحلقات ومتابعين قناة باب كندا أنهم فعلا تسجلوا وقدموا، واخا راه جاية في جانفي. 131 دولة. لي سيكتار الأهم هما، باش نكونوا صريحين، باغيين جميع القطاعات، سيرتو في داك لو بلون نور. راني تكلمت لو بلون نور أضخم مشروع في كيبيك، دي مليار اللي غادي توظف فيه. يعني تقريبا نقول لكم واحد 40% ولا 35% من المساحه ديال كيبيك باغيين يستغلوها في الشمال. موضوع ضخم. الناس اللي في لا سونتي، لا تكنولوجي، صحاب الانفورماتيك والكومونيكاسيون، مانيفاكتوري، صحاب الاعمال اليدويه، الحرفيين، سودور، ميكانيك، اي مهنه يدويه، وي باغينهم. هادو كتسمى لا بريوريتي. هاد العمال غادي نقول لكم حتى علاش في جونفي راه غادي يديروا اون اوتر كونفيرونس ريكروتمون فيرتويال، ولكن باش تسجل فيه خصك تكون مسجل باش نتفاهموا. هانتم شوفوا معايا مزيان. من 10 ديسمبر قلتها لكم في حلقه سابقه، انسكريبسيون دي بيرسون كانديدات. لو 10 au 17 جونفي راه بادي التسجيل، يعني سي كونفيرمي. بري سيليكسيون دي يعني غادي يختاروا الناس اللي فيهم ديك الكفاءات وفيهم الشروط. من 25 27 جونفي كونفوكاسيون دي بيرسون كانديدات. ملي كتكونفوكا يعني راك فوزافي بون كوميم لي كريتير اي لي كومبيتونس. اش كيبقى، علاش كيتسمى يديروا دي زونتروفي فيرتويال؟ باش كيكونفيرميو داكشي اللي دخلتي في البروفيل ديالك. هذا هو لونتروفي. لونتروفي راه ماشي باش يلقاو لك كيف نقولوا شي حاجه مخبيه، ولا ما كاينش ديك العقل. راه ماشي نفس العقليه الامريكيه الشماليه، راه ماشي هي العقليه ديال الاوروبيين، وماشي هي العقليه ديال الدول العربيه. كنأكد عليها لان راه ملي كدير لونتروفي راه ماشي باش يسقطك بهذا المعنى، ماشي باش يحطك في دي بياج، نو. كتسمى دي كونفيرماسيون اكزاكتيتود ديال لو دوكيومون ديالك، ديال لي كومبيتونس ديالك. ملي كيشوف ان عندك داكشي سي نورمال غادي يقبلك. هادشي علاش كنتمنى منكم خصكم تسجلوا. دو 8 و 19 فيفري اونتروفي افيك لي بيرسون كانديدات. علاش كنأكد على هادشي؟ لان انا عارف ومتاكد راه باغيين الالاف بالالاف. راه كاينه غتكون واحد، قلتها لكم في حلقات سابقه، كاينه واحد نهضه نقول لكم، لان هاد الكورونا دارت واحد
ان جيل في ليكونومي، جمدات ليكونومي الاقتصاد. كلشي دابا كيتسنى الفاكسيناسيون، راه خدامه في كيبيك في كندا كيف كتشوفوا، خدام عندكم كنظن تلقاه خدام، يعني جونفي كلشي باغي، المصانع كلشي غادي يتحل، فيفري غيبداو، هما ما كيتسناوش. غادي هادشي غادي نخليه لكم دائما تقراو راسكم تشوفوا. كنشجعكم، هادشي راه كنتكلم معكم من وزاره الهجره ديال كيبيك، recrutement travailleurs travailleuses étrangers. ما شحال خسروا شحال داروا، هادشي تكلمنا فيه. غادي نتكلم لكم في الطريقه باش تسجلوا، هو احسن طريقه باش نكونوا صريحين. كاين جوج طرق، ولكن احسن طريقه هي اريما. وي خصكم تدخلوا المعلومات ديالكم في اريما اجور. راه غتلونسا، راه قلت لكم الحلقه السابقه، تبدا الانسكريبسيون في جونفي مع البدايه ديال العام، مع بدايه السنه الجديده ان شاء الله. خاص البروفيل ديالك يكون في اريما، عندك حضور بو نابورت، عنده واخا يكون عندك اي مهنه اي حاجه، دخل البروفيل ديالك. اريما راه درنا حلقه سابقه عليها وراكم عارفينها، ونخلي لكم لي لين ديالها بالنسبه للناس اللي اول مره كتسمع اريما، باش يكون عندكم، باش لي زومبلويور كيمشيو افيك لي لوجيسيال كيمشيو كيقلبوا على البروفيل اللي كيتكونكوردا، يعني اللي كيلائم الشروط ديالهم، وكيصيفطوا لكم. سي كوم سا سباس. هما ما عندهمش الوقت كل واحد بدا يقراو له السي في ديالو، سي دي لوجيسيال كيشيرش توكور. علاش كنشجعكم تسجلوا في اريما. ها هي اريما. كنظن اغلبيه الناس اللي متابعين الحلقات، وكنظن كتشوفوا في لي ميديا سوسيو، كلشي ولا كيعرف شنو هي اريما. ناس جداد، اريما هي لا بلاتفورم ديال كيبيك، البلاصه المكان الوحيد باش تدخل كيبيك خصك دوز من اريما. بهذا المعنى خصكم تسجلوا فيها. غادي ديروا الاجراءات بلا ما نكثروا ونعاودوا. غادي ندخلوا بطريقه اخرى كيفاش تقدر ترسل وتراسل معهم وتسجل نفسك. كيف كتشوفوا، قبل ما نوريكم الطريقه الله يخليكم شوفوا معايا هذه، باش علاش كندعم هاد الاقوال وكنشجعكم. مشاو لكولومبيا، مشاو لفرنسا، مشاو للبرازيل، مشاو بون راه الريكروتمون يعني التوظيف خدام ماتنا حاليا. شوفوا هنا، انا راه دائما باش هي كيبيك انترناسيونال، يعني موقع رسمي ديال كيبيك. Des entreprises sont encore dans le processus de sélection à l'heure actuelle. الناس اللي كتفهم فرنسيه راه فهمتوا واش كيقولوا. هاي نعاودوها. الشركات الحاليه، شركات كبار، هادشي اللي كتشوفوا فيهم هادو راه من اضخم الشركات، راهم حاليا في الوقت اللي كنسجل فيه انا الفيديو راهم خدامين في الاجراءات ديال التوظيف. وردوا البال، حنا راه في كورونا وخدامين في التوظيف باش تعرفوا اهميه التشغيل والطلب. ولكن دائما الناس اللي فيهم الشروط كله كنصحكم. كاين شي ناس بعض المرات الله يخليكم وي راه كنفهم، ولكن انا باش نشرح في النقطه راه خصني ساعه، باش كنعطيكم الموضوع والمعلومه، وكنطلب منكم ديروا شويه الانسياتيف، يعني شويه خصكم نتوما تكملوا تقلبوا. انا كنعطيك على لو تويو، يعني نعطيك النقطه منين ندخل. سينو بغيتو نديرو فيديو فيه ساعتين ما عندي حتى مشكل. عطوني لي كومونتير نديرو ساعتين. لي جورني دو كيبيك موند. بون هادي فيزيتي هاد كيبيك انترناسيونال بوان سي ا، مهمه جدا، فيها معلومات قيمه. كتدخلوا ليها الا بغيتو. بون فيالي، علاش لا. هيا فيها كيف كتشوفوا جميع المعلومات على داكشي اللي كنا كنتكلموا. كيبيك السينيغال راه غادي يمشيو الناس اللي في السينيغال ولا في 25 جونفي و 29 جونفي. كنتمنى منكم تسجلوا. ها هي هذه اللي مهمه عندي، جورني د كيبيك مون، خصكم تكونوا مسجلين فيها. هذه تسجلوا فيها تحطوها باش تضمنوا بلاصتكم في اريما. في الطريقه انا غادي نقول لكم، ولكن راه دابا ممكن تصيفط السي في ديالك والمعلومات ديالك باش نتفاهموا، لان راه كاين جوج الحوايج ماشي بحال. كتقدروا تكونتاكتيوهم هنا. هاي كونتاكتينو، كتدخل الاسم ديالك
لونتربريز ما غاديش تدخلها لانك انت ماشي اونتربريز. لين سوسيال بروفيل ديالك ها هي. واش اونتربرونور بروفيسيون كيبيكوا؟ نو. اونتربرونور نو. انترفين نو. سو ان ايتيديون او ان ترافايور انترناسيونال. نشوفوها مزيان. كتقدر تدخل بهاد الخانه هادي او كدير جو سوي سولمون اون بيرسون كيريوز دو كونيتر فو سيرفيس، ولكن تقدر تكتب هادي. كتدخل شنو هما اللي كيهمك هنا. باتيمون فير انتيليجون. شوفوا الميادين اللي كتهمك. الكوريال ديالك، التليفون ديالك، الكوريال هنا، الكوريال يعني البريد الالكتروني، تليفون، كومونتير علاش كتقلب، اش باغي. بون فشيرشي ان امبلوا، فشيرشي ساف ولا مون سي في ولا هادي. انفويي هادي باش كتسجل في كيبيك انترناسيونال ديفلوبمون ايكونوميك. شوفوها مزيان باش شي ناس كيقول لك كتمشي سريعا. رجع ليها، ها هي كيبيك انترناسيونال. غادي نرجع معكم شوفوا اللي يخليكم. كنت في نفس كيبيك انترناسيونال دينا بعض. كتجيو كونتاكتي نو. besoin de nous parler contactez nous. وي نوتر ايكيب هادشي ديالهم. تقدروا تصيفطوا لي تا كوريال الا بغيتو info quebec international.ca. تصيفطوا لي البريد الالكتروني السي في ديالكم مباشره ممكن. فورمولير دو كونتاكت ها هو. لو نون لونتربريز نو غادي دير الاسم ديالك. تي با نونتربريز ماشي اوبليغاتوار. ردوا البال ها هي حيت ما فيهاش ايطوال لان راه ماشي اوبليغاتوار. يعني انت ما عندكش الشركه هادي اللي ما عندكش الشركه غادي تدخل بروفيل وي هنا والكوريال هادو كتشوف فيهم ايطوال يعني اوبليغاتوار. فري ما تعمرهمش ما كيهموكمش لان نتوما كتقلبوا على وديروا انفويي. مهم جدا وراه فيه اون ميم طون داكشي كله اللي بغيتو. كتقلبوا اسئله كطرحوا داكشي راه كاين هنا. هي طالون انترناسيونو فيه جميع المعلومات اللي كتهم الناس اللي عندها هاد الرغبه تجي لكيبيك. قدموا على كيبيك حتى انا عارف اش غيوقع في كيبيك. محتاجين يد عامله كبيره جدا سيرتو مع هاد الازمه اللي وقعت ديال كورونا. الناس محتاجين غادي يفتحوا مصانع غادي يفتحوا بزاف الامور. لان كيف قلت في واحد الحلقه سابقه ارتكبوا اخطاء في الاستراتيجيه ديالهم. كاين شي مصانع وشي معامل وشركات داوهم الشينوا داروا اخطاء. قالوا داكشي كله خصو يرجع لكيبيك لكندا. اذا باش يردوا خصهم يد عامله. علاش كنشجعكم. ها هو فيه روكريتمون انترناسيونال. ها هو روكريتي انترناسيونال امبوشي دي طالون دو بارتو دون الموند. ماشي كنتكلم عليه راه كيبيك هادي. ما تسناوش فونسيفو كيف كنقولوا وتوكلوا على الله. شكرا لكم. إلا عجبتكم حلقه دعموا القناه اعجاب لايك وانا معكم والى اللقاء.